بنة ماشي normal، اسهل واسرع وصفة تقدروا تحضروها. مع السخانة هذه نحبوا حاجة خفيفة وتوجد بالخف، والحاجة المهمة ني فيها ني دجاج ني لحم، وتخرج بزاف بنينة. نحطو مقلاة، نحطو شوية ماء وشوية زيت، والماء هذاك باه ما يتحرقلناش هذاك الثوم. نحطو على نار قليلة حتى يتقلى هذاك الثوم، ونزيد هنا التوابل. حطيت فلفل اسود والكركم، وهنا زيد حطيت هذيك البطاطا بعد ما قطعتها بهذا الشكل. نزيد نخليها تتقلى مع التوابل، ونمرق بكاس ونص ماء حتى تتغطى هذيك البطاطا، ونخليها تطيب. وانا هنا عوضت الملح بمرق الدجاج، ونغطيها ونخليها تطيب على نار قليلة. وهنا بعد ما طابت زينتها بشوية معدنوس والدبشه، وزيدت لها فرماج شاف، هذا واش كان متوفر عندي. وهنا زدت لها 3 بيضات، انا حطيتهم بهذه الطريقة، وننصحكم تجربوا هذه الوصفة راح تعجبكم بزاف. في الصيف نحبوا غير حوايج خفاف ويوجدوا بالخف. وهنا زدت لها فرماج مبشور، انا استعملت هنايا الفيتاليتي، راه متوفر في المحلات وننصحكم به. ونخليها على النار حتى يطيب هذاك البيض ويذوب هذاك الفرماج. وهذه هي الوصفة لنهار اليوم، وإن شاء الله تعجبكم الوصفة وتفرطاجيوها وتجربوها، وبصحتكم. سلام، نتلاقاو في وصفة أخرى إن شاء الله.